السلام عليكم إخواني أخواتي مشاهدينا الكرام. اليوم جبت لكم بواحد الوصفة ديال محاربة البرد اللي كيكون في الصدر من بعد أن الإنسان كيمشي عند الطبيب وكيداويو إلى آخره، وفي الأخير ما كيكونش ما كيداواش أو ما كيجيبش لا التيسير أو كيطول واحد المدة. ولهذا باختصار غادي نوريكم واحد الوصفه ديال الشريحه البلديه. الشريحه اللي هي كنقولوا لها حنا الباكور، الكحل اللي هو كيكون في الاصل ملي كيكون طري تيكون الباكور كحل داير بحال هاك. هذا هو، انا شديته قطعته هكا دي بتي مورسو وردت منه واحد شي حاجه هنايا في هاد القرعه باش نختصر. والشريحه هي هذه كيف كتشوفوا، ها هي هذه الشريحه اللي كتكرم كتكون باكور طري في الصيف، وفي وقت البرد كنستعملوها ناكلوها هكا ناشفه كارمه يعني جافه، ونقدروا نستعملوها نرقدوها مع الثومه وزيت العود كيف كتشوفوا. ها هو دابا الثومه هي هذه شديتها انا ثقبتها بالكيردون بالعود هكا، وغادي نخشيها هنا مع سميتو الشريحه اللي قطعت هنايا كيف كتشوفوا. ندير واحد 3 الروسه ولا 4، وغنزيدو عليها هاد الباقي ديال الشريحه اللي قطعت. فهمتيني كيف كتسمعوا. انا غندير هاد الكميه اللي غادي تعمر ليا القرعه. تبارك الله، راه هذا نص كيلو شحال دار ليا تبارك الله. وغادي نزيد عليه زيت العود ونخليه يرطاب واحد 4 ايام او اسبوع الاكثر. وغادي من بعد ملي توجد غادي نستعملو ملعقه صغيره في الصباح وملعقه صغيره في الليل قبل النوم. والله يجيب الشفاء. وكنتمنى الاخوان يكونوا استمتعوا بهذه الوصفه هذه، لأنها وصفه صحيه وسهله، ولكن خاصكم تقلبوا على هذه الشريحه الكحله البلديه. انا رجبتها وحكيتها مزيان بواحد الشيته وغسلتها ونشفتها وعاد نقيتها باش نتجنبوا دوك سميتو الغبره اللي كتكون لاصقه فيها الى اخره. ولهذا اخواني انا غنوريكم الوصفه كيفاش دايره. هي هذه، انا غنكب قدامكم هنا الزيت العود الكميه اللي غادي تقد، وخصكم تحتفظوا بها عندكم في الدار الوقت اللي مثلا الانسان كيحس بشويه البرد او كذا الى اخره، او لا كيحس بداك البرد اللي ما تيقدي فيه لا السير ولا والو، يحاول يستعمل هذه الوصفه لانها وصفه مهمه وصحيه. كيف كتشوفوا اخواني انا كنحاول ما امكن ندك هذا الشيء بشويه بشويه باش يدخل داك الشيء مزيان في بعضياتو. وغادي نزيد شويه زيت العود مثلا هكا حتى يوصل للفوق كاع. انا خديت هاد زيت العود تقلبت عليه لقيت من الجوده الرفيع هذا مخير كاع بزاف. هانتوما كي كتشوفوا دابا صعيب باش تلقى زيت العود مزيان ديال الجوده العاليه، وانا مبغيتش نبدا نصاوب هذه حتى نلقى شي زيت اللي يكون هو مناسب باش تكون الوصفه نيت ناجحه. وانا غادي نزيد عاوتاني هكا، والحمد لله بعدا راه نص كيلو قدني في هاد القرعه تبارك الله. كيف كتشوفوا اخواني اخواتي، وكنتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وراهي وصفه صحيه ومهمه للبرد، خصوصا الانسان اللي كيدخل لدارو كيكون عرقان وتيحيد دوك الحوايج ديالو اللي كيكون عرقان وسخون على غفله. ملي كيضربك داك البرد بلا ما كتشعر من بعد كتبدا تجيك ديك النهجه ديال الصداع والكحبه ولهذا هذه راها مهمه وصحيه بزاف. استعملوها الوليدات بالخصوص، الوليدات بالخصوص وحتى الناس الكبار. المهم الانسان هو يستعمل هذه الوصفات هذه البلديه اللي هي صحيه، وكتعرفوا بان الشريحه راها صحيه ومهمه، وبالاضافه الى الفوائد الغذائيه اللي فيها كثيره وكبيره بزاف. ولهذا اخواني الاعزاء خليت لكم هذه الوصفه وكنتمنى لكم الشفاء العاجل. وما تنساوش ديروا لي اللايك والاعجاب. وهذا اول فيديو كنقدمه، علاش؟ لانه بغيتو يفيد جميع الناس اللي هما كيعانيو من البرد في الصدر وحتى في الركابي وفي المفاصل الى اخره.
وكنتمنى لكم، حتى أنا بدوري غادي نجربها، ونتمنى أنها تكون وصفة ناجحة وللجميع. وشكرا جزيلا للجميع.